شوف، دائما الناس السيئة تختبر قيمك، تشوف أنت تصبر ولا لا. هي تربيك، ترى تربيك، وسبحان الله أنت يعني لما سلام زينات، جيتكم بروتين تحفيزي كيما مالفين، كيما نقولوها تحفيزي فيه كل شيء كيما يحب القلب. خواتاتي، هادو مشترياتي راكم تشوفوا. خرجت شريت، يعني درت تحضيرات هكا بعدلت بهم la chambre تاعي خواتاتي، يعني حويجات بسيطة ويعني وجات ما شاء الله، ودوك تشوفوها بربي ان شاء الله. هادو الحويجات هما كيما نقولوها شريت كل حاجة من بلاصة. شوفوا خواتاتي، شريت ال rideau تاع الكوزينة هذا من عند هذا القروي خواتاتي، يعيطولو القروي هما. شريتو من عنده هذا ال rideau تاع الكوزينة. شوفوا جا ما شاء الله، اصلا يدخل لك الهواء وجاي شبكة، ماهوش من هذيك النوعية. انا كانت النوعية اللي عندي كانت كيما تيلو هكا، واللي في بلايص ما على باليش كيف يسميوها، جاي كيما تيلو، بصح هذا جاي شبكة، جا ما شاء الله في الكوزينة. واصلا الكوزينة تاعي في le gris، انا جبت لها بعدا في ال gris صباب بيض وفيه شوية برك gris، هاكو تشوفوا فيه، وجاي هكا كلي la couleur تاعو هكا بيضاويه هكا كلي تبريي. وهادو les descentes de lit انا بالطبع اخترت في la couleur noire، وعلى بالكم ال noir ملكي ويجي ما شاء الله. صدقوني يعني حويجات بالساس. هادو les tapis ام la matière الخشينه عفوا. اني اصلا خواتاتي شغل هكا مرضت وصبت بوعكه يعني صحية، اعذروني على صوتي وادعوا لي بالشفاء ولكم بالمثل. قلت لكم خواتاتي شوفوا la couleur جات ما شاء الله، وسما بيضاء و gris و noir شغل مكاسيين. هذا ال tapis شريتو je pense ب 100، هي ب100,000 خواتاتي، و la qualité تاعو ما شاء الله، ماشي جاية من النوعية ديك الرهيفه، جاية من النوعية الخشينه. هذه شريتهم من عند الرائد للافريشه. قلت لكم يعني نجاوب فيكم وكما نقولوها نقول لكم بكل صراحة، بك انا حطيتكم كلي نهضر معاكم وانتم معايا. هذا la housse وزوج مخات شريته مع ال rideau بعدا من عند نفس الحانوت اللي شريت من عنده ال rideau. شوفوا هذا la housse بها بزوج مخات ونوعية ما شاء الله ب120. اني قلت لكم حويجات يعني بسيطة ماهيش غالية، وكما نقولوها وترد لك la chambre تاعك تحفة. هناي معايا بنتي ربي يحفظها، صدقوني يعني قلت لهم العبد كي يعود يعاون فيك يعني الحمد لله نعمه من عند ربي. شوفوا la qualité خواتاتي ما شاء الله، تانيت كادوك les housses اللي يقولوا لكم ب50 وب80، والله غير خطاكم منهم، ما كانش قد هادو 920 ما شاء الله. وهادو اللي كيما نقولوها كيفاه les panneaux، ها حنا نقولوا لهم les panneaux في بلايص اخرين والله ما على بالي خواتاتي. وما تنسونيش بالاشتراك فضلا وليس امرا، وبال j'aime هذيك تحفزوني خواتاتي العزاز. كيما نقولوها خي تتفرجي اختي العزيزة، روحي ديري j'aime وربي يحفظك وان شاء الله تزهالك الايام. وهاني كيما نقولوها روتيناتي كلهم عفوية وكلهم يعني من القلب. وهادو قلت لكم les panneaux noirs يعني ما شاء الله. شوفوا سوال، يعني انا عجبتني هذا الحانوت اللي نشري. انا قلت لكم كل حاجة من كل قطر اغنية كما نقولوها. هادو les panneaux شريتهم من عند السلطانه، هي محل السلطانه، هي محل السلطانه هكا normalement جاية منين في الريتاج القديم. شوفوا خواتاتي واحد les panneaux. ما شاء الله. يعني شوفي اللي تشري القماش وتديهم وتخيطيهم وديري، روحي شريهم واجدين، راهم تحفة تحفة. شوفوا قاعدين كيما هادو البوردو تاعي. انا اصلا شوفوا هادوك البوردو غسلتهم، ما درت لا هذيك astuce تاع les anneaux هادي لا والو. انا ما نكذبش على خواتاتي، هزيت حطيتهم في ال machine غسلتهم، شوفوا ما راحوا، ما يعني ما فزدوا، ما حالو ما والو، ما تكمشوا، قعدوا كيما راهم. وهاني تفرجتهم في الصالون ما شاء الله. c'est pour ça انايا وليت نشري من عنده، يعني اعتمدت وصدقوني. وهادو les poufs شريتهم مع ال rideau تاع الكوزينة ولا housse من عند القروي ثاني ولا القروي، انا ما نعرف، في بلايص يقولوا القروي، في بلايص يقولوا القروي، هما يعني يقولوا له القروي، كي تشوفوهم في les pages تاعهم يقولوا القروي. او منين العالم دار خواتاتي، كاينه هذيك ال rond-point تاع العالم دار، نتي هبطي ما تطلعي ما تروحي لا المول لا هكا، اهبطي juste مع العالم دار وتكملي تهبطي، يعني ما شاء الله. وهادو les poufs، هادو تاع ال fourrure، شوفوا يهبلوا بثمانية، حنقول لكم ب18,000 والله صدقوني غير ضغط. قلت لكم ب80,000، هي ب80 قال لي. وشوفوا التحفة هاد الكادغ راهو تحفة، بالك يقولوا لهم 3D، لا ما كذبنيش ربي. شوفوا ما شاء الله، خيرتو في la couleur blanc وال doré وال gris، شوفوا ما شاء الله ما شاء الله. وبالطبع شريت هذاك tissu تاع tigre، نشري اخي على بالكم بيا خواتاتي وشاركتكم بقبل. هذا شريت هادو la housse والمخاد noir شريتهم وحدهم، ولا هذا tissu تاع التبديله اللي خيطتها، تشوفوها جات ما شاء الله خواتاتي. وهاني نعدت لكم بال machine، يعني كيما نقولوها كل مصداقية، يعني ما كذبت عليكم حتى في حاجة. وهاي بنتي انا خفت نبان، ما نكذبش عليكم، ما حبيتش نفرش، انا قلت لها انتي لي فرشي وسما ما نعرف انا هاد الساعة ما زمان، يعني هكا ما درت لكمش فيديوهات تاع نعت روحي ولا حاجة، لا لا ما درتش. eh ben هبت من الاخر، وان شاء الله بربي ان شاء الله نزيد لكم روتينات ونعود نفرش معاكم وكل شيء. شوفوا هكا هذا الفراش اللي خيطته انايا، اني نعت لكم، انا قلت لكم la machine يعني اللي خيطت بها. شوفوا جات تحفة، وقولوا لي نتوما رايكم يهمني. كيما نقولوها انا بالك حوحو شكر روحو ما نعرف، وانتوما يعني قولوا لي بالك نتوما ما يعجبكمش كل هذا والراي تاعو، وانا نحترم كل راي، نعرف واش بيني ونهضروا ونغلط. هاكو تشوفوا فيهم خواتاتي العزاز، وجات تحفة صدقوني جات تحفة. يعني ما همش حوايج صعاب ولا يعني حوايج كيما نقولوها هكا يستغرقوا لك وقت. صدقوني انا عشية من العشيات هكا كي خلصت خدمتي، انا نحب كي نخيط نكون هكا كيما نقولوها مرتاحة. كي نحب هكا نخيط حاجة لازمني نكون à l'aise، يعني ماشي نقول لكم نعرف هذوك الحوايج، صدقوني ما تعلمت ما والو، الحمد لله يا ربي. هذه كيما نقولوها موهبة من عند ربي سبحانه. قلت لكم رحت شريت ال tissu وشريت الخيط تاع الخياطة، هادو les poufs بطبيعة الحال خي قلت لكم اني شريتهم، ويعني وهكا خيطت هذه التفريشه وجات بسم الله ما شاء الله خواتاتي. هاكم قاعدين تشوفوا فيها جات ما شاء الله. وبالطبع ما نساوش نفحفحوا الدنيا كيما نقولوها ونزيدو نسموها بهذيك الريحة، هذيك l'orage ما شاء الله. يعني تمد النظافة، انا نقول لهم تمد واحد الاحساس هكا، يعني. هكا ما نعرف كل هذا وكيفاه طبعه. انا نشتي هكا حاجة كيما نقولوها نحط حويجه جديدة ولا هذاك، نحب nettoyer la chambre كامل. وهاكو تشوفوا فيها جات بسم الله ما شاء الله. واعطوني رايكم اخواتاتي، رايكم يهمني. هذاك الكادغ راني حطيته ما بزمان، كي سمر ما لقيتش شكون ينقب لي ب la chignole. بربي ان شاء الله راني نزيد نعليه على هذيك، كيما نقول على هذيك البليصه. وهنايا شوفوا التغيير البسيط، يعني مدلها واحد le charme. انا اصلا la chambre تاعي في le noir، و le noir على بالكم ملكي. جات بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، مع التعطير هذاك خواتاتي يعني يرد الروح. وهيا وخواتاتي نتوما تاني، بدلوا كيما نقولوها الوحدة، سميوا لي اللبسه تاع دويراتكم، وبدلوا يعني ما تقولوا ليش اي يتكلف ولا لا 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 لا، كشتو بحوايج بسيطة جدا. وهذه البيجاما هي تاني تاع ال tigre. شوفوا، انا نسقت قلت ندير نهار تاع كل شيء، يعني بسم الله ما شاء الله. وما تنسونيش بالاشتراك.